ملي تنوضي مع الرجال، شوفي اللي يسوى اللي ما يسواش، ها شوفي اللي يسوى اللي ما يسواش. تعايري في كباري، وردة تغني في كباري، هاو الكباري حرام والتيك توك حلال. ها انا ما نهدرش، نطبق، انا ما نشكلش في الصح، فهمتي؟ ولا تهضري على الكوزينات، ما قالولكش، ما خبروكش، هاو غير تصدمي بلا ما تعرفي. عندي château ميما اختي، عندي château تاع sept étages، كل étage كوزينه، اقسم لك بالله ما نبغيش نتبشنا وصاي، عطاني ربي الله يعطيك كاع للناس، فهمتي؟ كوزينتك انت شاش وكوزينتك انت شاشينها، راكي حاسبتها royale ولا italien؟ كوزينتك انت شاشانها.